أمل بتحبك قوي يا شريف. أنا الوحيد اللي لها في العيلة. سيبك أنت قلبك كويس، ربيتها وصرفت عليها لحد ما اتخرجت من الكلية، وديك بتساعدها علشان تبقى ممثلة مهمة. أنا مش بساعدها، التمثيل ده استعداد شخصي وصبر وكفاح، وأمال عندها المواهب دي كلها، وبكرة إن شاء الله هتوصل. ابن الوز عوام مش قريبتك؟ أنت ابن عم أبويا. يعني خشبة حبشي. حبشي مين صاحب الخشب؟ زي اللي عندنا؟ هنلاقي في لبنان جمال من نوع تاني. وهتحبني في لبنان زي ما بتحبني هنا؟ هحبك في لبنان اكتر من هنا بكتير. ليه؟ هنرقص في لبنان؟ لا، هنكون متجوزين. كده؟ ما كنتش عارفة. نشاط يا فندم، نشاط. المايه جميلة قوي يا شريف. تعرف شريف، أنا نسيت الشنطة بتاعتي في العربية، روح هاتها. هتعملي بيها إيه هنا؟ وحياتي عندك، عشان أحبك أكتر. إذا كان كده مفيش معنى.
Thank you.